زلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا مولانا رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والسالكين سبيله والداعين بدعوته إلى يوم الدين. من معالم عظمة القرآن الكريم وأهميته وقيمته في حياتنا وحياة الناس جميعا أنه بين لنا سنن الإصلاح والتغيير، ووضع لنا القوانين الحاكمة والضابطة لعمليات الإصلاح والتغيير على المستويات المتعددة والمختلفة. فعلى مستوى الفرد بين الله سبحانه وتعالى أن طريق التغيير على مستوى الفرد هو أن يغير الفرد ما بذاته. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. تغيير الذات، تغيير النفس، الإرادة، أن يكون عند الإنسان إرادة وعزيمة لكي يتغير. بعض الناس تكون عنده مشكلة في أنه يقترف إثما أو ذنبا ولا يستطيع أن يفارقه، خلاص الذنب أصبح ملازما للإنسان. هنا لابد أن تكون للإنسان عزيمة وإرادة ونية صادقة للتخلص من هذا الذنب، ويستعين بالله سبحانه وتعالى على ذلك، وبالصحبة الطيبة وبالدعاء والرجاء واللجوء لله تعالى في كل وقت. والله تعالى خلق الإنسان من الجسد والروح والعقل، لا تكون الإنسان. وطريق الإصلاح في الإنسان هو أن يغذي كل هذه الجوانب بما يلائمها. العقل يغذى بالقراءة، البدن يغذى بالطعام والشراب والدواء والرياضة، الروح تغذى بالشعائر وبالذكر والدعاء والرجاء وكل معاني التزكية التي قررها القرآن وبينتها السنة النبوية. على مستوى الأسرة بين الله تعالى أن هذه الأسرة لا تقوم إلا على المودة والرحمة، التراحم والمرحمة بين الزوجين وبين الزوجين والأولاد. فالله تعالى قال: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. فالأسر التي لا يكون فيها مودة ورحمة وسكينة وطمأنينة يسكن فيها الزوج إلى زوجته والزوجة إلى زوجها، ويجد الزوج راحته وواحته مع زوجته، وتجد الزوجة الأمن والأمان والاطمئنان في ظلال زوجها. فهذه الأسرة ينبغي أن تراجع نفسها وتستقيم على هذا المنهج، على هذا القانون: المودة والرحمة والأمان والاطمئنان والمحبة والتماسك والتفاهم والتحاور. هذا ما قرره القرآن في مجال الأسرة. في مجال المجتمع بين الله تعالى سنن الإصلاح والتغيير، ووضح لنا ما شرعه من أجل أن يكون المجتمع مجتمعا قويا متماسكا. فشرع الله تعالى الحدود، وأغلب الحدود مشروعة من أجل تأمين المجتمع، حفظ أمن المجتمع: السرقات، الحرابات، الزنا، إشاعة الفاحشة، كل هذا نهى عنه القرآن. وأمر القرآن الكريم بالإحسان إلى الناس وإغاثة الملهوف ورد السلام وإطعام الطعام. كل هذا في المجتمع، كل ما ينشر الكفاية في المجتمع وينشر الأمن في المجتمع ويحقق السلام والقوة والتماسك والترابط في المجتمع: صلوات الجنازات، حضور المناسبات سواء كانت مناسبات أفراح أم أتراح، عيادة المريض، كل هذه الأمور شرعها الإسلام وقننها وبينها لكي ينشأ مجتمع متماسك قوي مطمئن ينعم بالسلام والاطمئنان. على مستوى الأمة الله سبحانه وتعالى رسم صورة هذه الأمة وأنها خير أمة أخرجت للناس، لكن وضح القوانين والسنن التي تصل بهذه الأمة إلى مرتبة الخيرية: تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. 3 أركان أو شروط ينبغي أن تتوفر في الأمة حتى تتحقق لها هذه الخيرية. ثم الله سبحانه وتعالى بين صورة هذه الأمة بأنها أمة واحدة لا ينبغي أن تتفرق
ولا أن تتشرذم ولا أن تتشقق ولا أن تتصارع وتتنازع فتفشل وتذهب ريحها. قال تعالى: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وقال تعالى: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. ونهى عن التفرق في الدين: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. إذن القرآن الكريم هنا هو منهج متكامل في كل الدوائر وفي كل الساحات والمساحات، فرد، أسرة، مجتمع، أمة، إنسانية، دولة، في كل الدوائر والساحات يبين لنا القرآن الكريم سنن الإصلاح والتغيير فيه. هذا هو القرآن يرسم لنا معالم الإصلاح والتغيير في كل دائرة من الدوائر وفي كل شأن من الشؤون. نفعنا الله تعالى وإياكم بالقرآن الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.